السلام عليكم. كي دايرين الامهات ديالنا والاخوات؟ كي دايرين لي شاف؟ تنتمنى يكون كلشي على خير وبخير. ومرحبا بكم معنا في الحصه ديال اليوم اللي نتعرفوا ان شاء الله على كاطو جديد، ديليس دو شاف. كاطو رائع. نبداو بالبسكوي. اوكي، غادي نحتاجو 190 غرام ديال بايات البيض اللي غادي نحاولوا نديروها في الباتور، وتكون السرعه مرتفعه ديال الباتور، يعني اخر مستوى ديال السرعه. ونخليو هاد البيض البيض يتمونطا مزيان. ان فوا تيتمونطا هاد بيض البيض تيتبدل الاسم ديالو، تيتسمى بلونياج. يعني هاد بيض البيض فاش تيتمونطا تيتسمى بلونياج. هاد بلونياج من تنضيفولو السكر سمول تيتسمى مورانغ. لاحظوا معايا دابا هذا بلونياج على هاد المستوى هذا. هادي 190 غرام ديال سنيده. اول ايطاب درنا 190 غرام ديال بياض البيض، خليناه تمونطا مزيان على هذا الشكل. من بعد تنضيفوا عليه 190 غرام ديال سنيده، ونخليوه يتمونطا تقريبا واحد 3 دقائق من بعد ما نضيفوا سنيده ديالنا. فوالا على هذا الشكل هذا نخليه مزيان حتى نحس به ان تميلونجا ليا داك السكر مع بياض البيض، وغيعطيني هذاك الراس ديال المنقار. فوالا على هذا الشكل هذا تعطينا داك المنقار. من بعد تيكون ديجا عندي واحد 190 غرام ديال اللوز محمر ومهاشي واحد شويه، ومخلط مع 20 غرام ديال اللوز بودر. تنبدا نخوي عليه المورانغ ديالي شويه بشويه، وتنخلط من التحت للفوق، او تنخلط زيرو كبير وزيرو صغير. يعني بالنسبه للناس اللي اول مره غيخدموه ولا يعني ما عندهمش ليكسبيريونس فيه، يمكن ليهم يخلطوا بشويه. من بعد ان شاء الله فاش تدربوا عليه يمكن لكم تزربوا لا حرج. اوكي، حاولوا تحترموا هاد المعلومات اللي تناقشوهم ديما، يعني حاولوا ما تزربوش في الاول. لاحظوا معايا كيفاش تنحركوا من التحت للفوق وبشويه علينا، باش هكا ما نضيعوش في اللوز ديالنا وما نضيعوش في البسكوي ديالنا. فوالا من بعد ما تميلونجا ليا الخليط ولا عندي دابا على شكل بسكوي، غادي نحاول نيطاليه في البلاك ديال 33 على 53. فوالا الناس اللي ما عندهمش هاد العبار ديال 33 على 53 يقدروا يديروه في جوج ديال الاطارات ديال 25 على 25. هما اللي غنحتاجوه العبار ديالهم اليوم. يعني اليوم غنصايبوا هذا الكاطو هذا في الاطار ديال 25 على 25. هذاك الشيء علاش انا غادي نحاول نديرو في هذا الاطار هذا، وفي الاخر غنقسمو على جوج ان شاء الله باذن الله. اوكي، تنحاول نسرحها فوق البلاك ديالي. وفي هذه اللحظه هذه الفران تيكون شاعل في حراره 180 درجه. الناس اللي عندهم فران ديال الغاز غيديروا حراره متوسطه، يعني حراره معتدله. ان فوا يطاليو البسكوي ديالهم غيخشيوه في الفران وما يحلوش عليه حتى دوز 14 دقيقه. هذيك الساعه عاد عندهم الحق يشوفوه واش طاب ولا مازال. بالنسبه لهذا البسكوي هذا المده ديال الطياب ديالو من 14 دقيقه حتى ل 22 دقيقه على حسب جوده الفران. الناس اللي عندهم فران ديال الضوء غادي يطلعوا الفران ل 180 درجه ويخشيو فيه البسكوي نتاعهم. فاش توصل حتى هما 14 دقيقه يمكن ليهم يطلعوا عليه. الا كان وجد او طاب في 14 دقيقه يخرجوه، كان مازال ما طابش يخليوه حتى الوقت اللي يبان لهم تحمر. سواء الناس عندهم ديال الضو سواء عندهم فران فونتيلاتور نفس الطريقه. اوكي، من بعد هنا ما طلعت الفران ل 180 ودخلت فيه البسكوي ديالي، خدا لي تقريبا ياخذ لكم من 14 دقيقه حتى ل 22 دقيقه، حتى على حسب نوع الفران. انا يكون خدا لي تقريبا شي 14 دقيقه هنايا. اوكي، من بعد ما خرجته تنخليه حتى تيبرد على راحته. من بعد تنجيب واحد السباتيل وتنبدا نبريسي على هذا الشكل، ولكن ما نوركش. يعني هين نهبط هادوك لي بول اللي خرجوا ليا في البسكوي. يعني طبيعي يخرج لكم هادوك لي بول، يعني ضروري خصو يتنفخ لكم. في حاله ما الا ما تنفخش ولا شي حاجه يعني لا حرج. فوالا من بعد غادي نحاول نزول له الاطار ديالو، وغادي نقطع هاد البسكوي ديالي على جوج على قد الاطار اللي غنخدم به او اللي غنشتغلوا عليه في هاد لا فيديو هذا، اللي هو غنخدموا الكاطو في الاطار ديال 25 على 25. كيف ما تلاحظوا هذا هو الاطار. فوالا تنقطع
البسكوي ديالي على جوج. بالنسبه للبسكوي الاولاني اللي يكون كقاعده، واخا ما نديروهش في الثلاجه غنخدموا به سير بلاص، يعني فاش نخرجوه من الفران نبريسيو البسكوي ديالنا نخدموا هذيك الساعه. مي هذاك اللي غيكون الوسط، هذاك ال- البسكوي الثاني، هذاك ضروري خصنا نرجعوه للكونجيلاتور، حيت فاش نديروه في الوسط ونبغيو نحيدوا له البابي كويسو دغيا يتزول لينا. اوكي، غادي نحاولوا ندوزو دابا للكروستيون. تنحتاجو 150 غرام ديال الشوكولا ريش اولي نوع ممتاز، يعني الشوكولا اولي نوع ممتاز. تنخلطوها مع 50 غرام ديال البراليني ديال اللوز، وتنخلطوهم حتى تيولي عندنا ميلونج واحد. ديما خاص يكون الشوكولا ديالي ما يكونش سخون بزاف، يعني يكون فاش ندوبو يكون دايب ولكن ما يكون سخون، ماشي نحط فيه صبعي نلقاه سخون، لا خاصو يكون بارد ولكن دايب. فوالا، هنا عندي 55 غرام ديال الفويتين. غادي نبدا نضيف شويه بشويه على حسب النوع ديال الشوكولا. كاين اللي غيخوي هاد 55 غرام او 50 غرام كامله، كاين اللي غتشيطلو منها شي شويه على حسب نوع الشوكولا اللي استعمل. من بعد تنخلط حتى تنحصل على هاد الكروستيون على هاد الشكل هذا. من بعد غادي نجيب البلاك ديالي. بالنسبه لهاد البسكوي هذا بغيتكم تكتبوا لي كاملين شنو الاسم ديال هاد البسكوي اللي خدمنا اليوم، راه ديجا كنا درناه في فيديوهات سابقه. هاد البسكوي هذا كاع ما تيتسقى، يعني من النوع ديال لي بسكويات اللي كاع ما تيتسقاو او تيتبانشاو، يعني ما تسقيوش. كيف ما تلاحظوا من بعد ما تنكبوا عليه الكروستيو ديالنا تنحاولوا نيطاليو على هاد الشكل هذا، ونخليوه على برا، ما نديروهش في الثلاجه، نخليوه على برا وندوزو نوجدو لي موس اللي غنحتاجو في هاد الكاطو ديالنا. فوالا، يعني ما ديروش في الثلاجه، خليوه على برا. لاحظوا معايا كيفاش يجي حتى غادي ينشف بوحدو. اوكي، بالنسبه للاموس اللي غنحتاجو فيها 120 غرام ديال الحليب سليم. يمكن لكم تستعملوا حليب عادي الا ما عندكم السليم. وغنخويو عليها 150 غرام ديال لا كريم فريش ديال الطياب، لا كريم فريش مسوسه. وغادي نضيفوا عليها 130 غرام ديال سنيده. هاد 130 غرام سنيده يمكن لكم تعوضوها بالجليكوز الا بغيتو. فوالا، غادي نديرهم فوق النار حتى يذوب ليا هذاك السكر ويفيض ليا الحليب ولا كريم ديالي، ديما على نار مهيله، ونحركو مره مره باش هذاك السكر يعني ما يحرقش ليا الكاسرول ديالي. كيف ما تلاحظوا من بعد ما خليته حتى فاض وداب ليا هذاك السكر، غادي نحاول نضيف عليه 12 غرام ديال الجيلاتين، تقريبا 4 الورقات ديال 3 غرام، كل ورقه فيها 3 غرام. يعني هاد الجيلاتين تنديرو في الماء بارد، تنعصرو بيدي مزيان وتنحطو جانبا حتى الوقت اللي غنحتاجو. فوالا، من بعد ما تنتاكد ان الجيلاتين داب ليا في الكاسرول مع هذاك الحليب ولا كريم وسنيده، تنعبر هاد الخليط هذا اللي في الكاسرون، تنعبروه تلقى فيه 400 غرام النيط. هاد 400 غرام النيط غادي نخويها على جوج الانواع ديال الشوكولا. لاحظوا معايا هنايا عندي جوج ديال لي صالادي، كل وحده فيها 140 غرام ديال الشوكولا. هذه فيها 140 غرام ديال الشوكولا بلون، والاخرى فيها 140 غرام ديال الشوكولا اولي. هادو بجوجهم الشوكولا نوع ممتاز، شوكولا بلون نوع ممتاز والشوكولا اولي نوع ممتاز، 140 140. هذيك 400 غرام اللي كانت عندي ديال هذيك لاصوص اللي خدمت، تنكب في البيضه 200 غرام، وتنكب في اللي فيها الشوكولا اولي تنكب فيها 200 غرام، يعني هذيك الكونتيتي تنقسمها على جوج، وتنبدا نحرك حتى تنحصل على هذا الميلونج هذا. دابا هاد لاباراي فاش نزيد عليها الشوكولا تتسمى صوص شوكولا، هذه تتسمى صوص شوكولا اولي، والاخرى تتسمى صوص شوكولا بلون. عقلوا معايا على هاد لي طيغم هادو. تنخلطوهم مزيان حتى تيولي يعني الشوكولا ديالي منسجم مع هذيك لاباراي ديال الحليب ولا كريم فريش، وتنحطهم جانبا حتى تيبردوا. تنحطهم جانبا حتى تنحس بلاباراي ولات بارده. اين فوا تنحس بلاباراي ولات بارده تنطلع لا كريم فريش. عندي 300 غرام ديال لا كريم فريش. فوالا، على هذا الشكل غادي نحاول نمونطيها مزيان، يعني حاولوا تمونطيها حتى تطلع مزيان. لاحظوا معايا هنا من بعد ما خليت لاصوص ديالي حتى بردات، خاصها تعطيكم على هذا الشكل، يعني ما تجيكمش مجلوده او تجيكم يعني قاصحه، خاصها تبقى على هذا الشكل. غتخليوها هي واحد ربع ساعه على برا، ما ديروها لا في الثلاجه لا في والو، تخليوها ربع ساعه على برا حتى تبرد على راحتها وتبقى ليكيد. من بعد تنمونطي هذيك 300 غرام ديال لا كريم فريش، وكل صلادي من هادو تنكب فيها 150 غرام، يعني كل اناء تنكب فيه 150 غرام من هذيك لا كريم فريش اللي مونطيت مزيان.
فوالا. من بعد ما تنكب في كل وحده 150 غرام، تنحاول نحرك بشويه في الاول بسباتيل ديال الخشب، يعني في سباتيل ديال العود، في الملعقه الخشبيه، يعني تنبدا نخلط بالملعقه الخشبيه. فوالا على هذا الشكل هذا، حتى تنحس بهذيك لاصوص شوكولا اندمجات مع لا كريم فريش. وتيبقاو عندي هاد لي بول، هاد لي بول اللي تيبقاو خاصني نزولهم بالفوي. لاحظوا معايا، من بعد ما تتخلط ليا لاصوص شوكولا مع لا كريم فريش، تنحاول نستعمل دابا الفوي باش يولي عندي خليط متجانس ويكون بريو ويكون ليس. لاحظوا معايا، واخا تنخلطو بسرعه لاباراي ديالنا ما تطيحش. علاش؟ يعني دابا فزدنا عليها لا كريم فريش ما بقات سميتها لاباراي، ولا سميتها لاموس. اوكي، في الاول تتكون ان اباراي، في الثاني تتسمى صوص شوكولا، وفي الثالث تتسمى موس. يعني فاش نزيدو لا كريم فريش تتسمى انموس. لاحظوا معايا، الا احترمتوا هاد لي زيتاب وخليتوا لاصوص الشوكولا ديالكم حتى بردات على راحتها، عاد زدتوا لا كريم، غتعطيكم هاد القوام هذا واقف وليس وبريون. فوالا لاحظوا معايا. فوالا دابا غادي ندوزو لاصوص الثانيه. بالنسبه لهاد لا فيديو هذا باش ما يجيش طويل بزاف، حاولت نقسم لكم هاد الكاطو على جوج ديال الفيديوهات. فوالا هنا حاولنا فقط نعالجو البسكوي والكروستيون وجوج ديال ليموس. الفيديو الموالي ان شاء الله غادي نديرو المونتاج. الفيديو الموالي ان شاء الله غادي يكون المونتاج كومبلي، يعني تكون التتمه ديال هاد الفيديو.